أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضاد ألف لام مد فتحة، ضاد ألف لام مد فتحة، ضال لام دبل فتحة لن، ضالن. دال ألف با مد فتحة داب با فتحة با، تا دبل كسرة دابة. حاء ألف جيم مد فتحة حاء جيم فتحة ج، كاف فتحة ك حاجك. حاء ألف جيم مد فتحة حاء جيم واو ضم جو، كاف فتحة ك حاجوك. لام فتحة لا، ضاد ألف لام مد فتحة ضال لام واو ضم لو، نون فتحة ن لضالون. واو فتحة و، لام ضاد فتحة، لام ضاد فتحة لض، ضاد ألف لام مد فتحة ضال لام يا كسر لي، نون فتحة ن ولض ولضالين. همزة فتحة أ، تا ضمة، حاء ألف جيم مد فتحة حاء جيم واو نون مد ضمة، جيم واو نون مد ضمة جون، نون يا كسرني. واو فتحة و، لام ألف فتحة لا، تا فتحة تا، حاء ضاد مد كريف ما، حاء ضاد مد standing فتحة، حاء ضاد مد standing فتحة، حاء ضاد واو ضم ضو، نون فتحة ن ولا تحاضون. واو صاد فتحة والصاد فا مد standing فتحة صاف، فا standing فتحة فا، تا كسرتي والصافاتي. جيم ألف مد فتحة جاء، همزة فتحة أ، تا صاد كسرة تس، صاد ألف خا مد فتحة صاخ، خا فتحة خا، تا ضمة جاءت الصاخة. فا فتحة فا، همزة كسرة إ، ذال ألف فتحة ذا، جيم ألف مد فتحة جا، همزة فتحة أ،
تا طا كسرة طا ألف ميم مد فتحة طا ميم فتحة ما تا طا كسرة طا ألف ميم مد فتحة طا ميم فتحة ما تا لام ضمة كاف با ضمة كوب را standing فتحة را فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى